أصدقائي صباح الخير ويسعد أوقاتكم. اليوم عنا صيانة جديدة للسيارة توران 2011 فولكس فاجن توران 2011 غيار اوتوماتيك. عنا غيار زيت مع فلتر الديزل والزيت. هلا أول خطوة راح نعملها طبعا هو راح نفك درع السيارة من تحت. هاي الدرع شايفين براغي، في شيء 7 براغ 8 براغي. طبعا راح نفك الدرع. بعد ما نفك الدرع راح نشغل السيارة، نمشي عليها تقريبا 10 كيلومتر لتحمي السيارة شوي، وبعدين نفضي الزيت. خليكم معنا، راح نوقف الفيديو مشان لا نطول عليكم، بس نحمي السيارة ونفك الدرع من تحت راح نرجع لكم. خلوكم معنا. يا أصدقائي هلأ فكيت الدرع، راح نطلع بالسيارة مشوار تقريبا 20 كيلومتر او اقل او اكتر من لتحمى السيارة شوي، بس تصير توصل هايد الدرع، درع السيارة من تحت. فكيناه حطيناه على جنب. هلا بنروح مشوار بس نحمي السيارة شوي. هلا الحرارة لقيت لسه السيارة ماني مشغلة. لسه السيارة باردة، نطلع فيها مشوار بس تحمى شوي. هلا اخواتي الحرارة صارت على 90 تقريبا، صارت 90 حرارة، حميت السيارة على التمام. هلا فينا نبلش تغيير الزيت والفلاتر. ايه اخواتي هلا رجعت لكم. هذا هو البرغ اللي نفضي فيه الزيت، نفضي منه الزيت. هذا هو نفضي بواعة مثل هاي، نجيب بدون قصة هيك ونفضي الزيت. لما نفضي الزيت كمان بنطلع شو في مشاكل، في شي فضاوي، في شي كذا، بنطلع في تهريب زيت او لا. كله تمام ان شاء الله. خلينا نفضي الزيت لبين ما يفضى الزيت. هلا بنطلع لفوق بنغير الفلاتر. اصدقائي هلا بنفك فلتر الزيت. ناكل فلتر الزيت هون صاير، نشيل القطعة نحطها على جنب، نحيدها على جنب ونفك فلتر الزيت. أصدقائي بنحتاج مفتاح فنجان 32 ملي مشان نفك فلتر الزيت. هلا فكينا الفلتر قديم، هذا الفلتر جديد ماركة بوش. الكتابة هاي لتحت بتصير. الجوانات طبعا حنبدلهم، الجوانات هدول منين.
الجوان بيركب بسهولة. ما فيش صعب. الجوان الثاني كمان صغير. الثاني هاد كمان، هذا الجوان كمان بدنا نبدله. فلتر الزيت جاهز للتركيب. هيك تمام ان شاء الله. هلا نجي على الفلتر الديزل. شوف فلتر الديزل داخله المفكات. فلتر الديزل هاي الشغل. اي شغله بس بدها شويه تركيز بتقدروا تشتغلوها انتم بايدكم. يعني بتعملها بالبيت برياحه، بس بدها شويه مخ مفتح شوي. شوي شوي مشان المازوت لا ينكب على الأرض. السكن عندي.
أصدقائي هلا بيكون هيك الزيت نشف تقريبا على آخر حبة، يعني أحسن ما بناخذها عند ميكانيك أو جراج اللي بيغيروا الزيت بيسحبوه بالشفاط من سيخ الزيت، هيك بيبقى فيه زيت، يعني شلون ما كان بيبقى الرواسب تحت. هلا شدينا البراغي، كل الامور تمام. نعمل هيك تشيكة ونطلع الجوانات على طول هيك، ما في اي مشكلة ان شاء الله. هاي مازوت، هلا مو فكينا الفلتر، هاي تنقيط من المازوت. اصدقائي هذا الزيت مخصص لفوكس فاجن ل 216 طبعا، عيار الزيت 30. تقريبا بده 4 كيلو زيت. نضرب حوالي شوي مشان لا يفوت الوسخ. هلا هيك صار تقريبا 3 كيلو فايت، 3 الا شوي، كيلوين ونص رايح، كيلوين ونص شوي.